هسه مو اذا عطار ابو كوب زحف، مو ابو كوب. يا بي ابو الكوب من الي؟ لا، من الي. من اسود الي تختار منه. شنو هالزواحف؟ زواحف مفيد. مو تقين مع زحف مثل انا ابو الزاحف تمساح. لا، انا مو على نفسك، ما عندك حجله تمشي بيها؟ لا والله، عندي سيارة جار. حبيبي، روح الماما. ماما نايمة هسه. يا ماما، يا دادا، يا عمو، الرقم. يا رقم تريد؟ ثلاجه. يا عندي رقم الماطور. والله يفيدني. ابو الكوب ما يفيد. بعد شوف هذا بكم شيء ما بديت، وهذا اللي اخذ نراقب علامة. خلي نروح نراقب. باعي، هاي شلون نتحارش بيها. هذا الأبيض. باعي، الأسود. انت اللي تتحارش بصراحة. ليش عندي؟ ما عندك تليفون؟ لا، ما عندي فون. تعال تعال، الحلقة علي الزواج. تعال تعال. اسفين. اوه، شو الزواج؟ بنات قامت تسحب على ولا؟ تعال، اي ليش لا؟ تعال، هاك هذا رقم باسك. لا لا لا. تعال، انت المستفاد، يعني زحفه وانت المستفاد. تعال ابو الاسود، تعال تعال. اقول له لا.